السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم منتظر، رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا اليوم راح نستعرض حسابي. طبعا هذا اول حلقة اصور بيها بوبجي، استعراض حسابي. اول شي نطب على البدلات. شوفوا يعني شباب، البدلات تعبان حرفيا. خلينا نستعرض بالكامل. شوفوا، كامل مستعرض انا. شوفوا، كلش تعبان على حسابي، يعني بحيث بالقوة يلا سويت هيجي حساب. طبعا بدلة ال season 15. شوفوا شوفوا شباب، طبعا ما ابيعه انا شباب، ما ابيع الحساب طبعا، بس هيك حبيت استعرضه لكم، يعني اراوي، لانه بعض الناس اكو يقولوا لي راويني حسابك. طبعا هذا حسابي شباب، اللي يريد يستعرض حسابي يروح على اليوتيوب، تلقون قناة اسمها نظوري الأسطورة، تطبون عليها تلقون بالوصف الفيديو. شوفوا ذني وقتيات هسه، هذني الشخصيات يا شباب. نرجع نحط على بدلتنا، نجي استعراض الخوذ. هذني الخوذ، ذني الخوذ يا شباب، هذني الأقنعة، لا مو الأقنعة، ذني القبعات، هذني المناظرات، هذني الكمامات. شوفوا هسه ذني، شو اسمه، تراكات. شوفوا ذني الجنط يا شباب، خلنا نلبس هاي الجنطة، نحط هاي. شوفوا الحلية يا شباب، شوفوا البناطير. هسه ذني الأحذية. هسه نجي استعراض الأسلحة. هاي الام 16، هاي السكار، شوفوا هاي الام 4، هاي شو اسمه نسيته شباب، هاي هم نسيته، الام 7. هسه نجي نحول على الأسلحة. هذا الكار، هاي الام 20، اثنين عندي. هذا الأوم ما مفتوح، ما أدري ليش، والله خليه يفتح. أي هذا عندي الاس كي اس، عندي هذه. عندي الأوزي، عندي 3 منه الأوزي يا شباب. عندي يو ام بي تين هاي ومال السيزون 19، وعندي هذا الفيكتور، وعندي هاي بيسون، السلاح البيسون، وهذا عندي. هسه نجي على الشوتجنات، عندي هاي الشوتجن وعندي هاي الشوتجن. نجي هنا البي كي سي، عندي الدي في مال السيزون 15، عندي هذا وعندي هذا المسدس طبعا شباب، وعندي هذا الطلاء منجل. هاي هي، خلصنا استعراض الأسلحة. نجي على السيارات، ما عندي سيارات، عندي بس باقيتين. بالله وينها؟ اي هاي باقيتين عندي شباب. نجي نطب هنا، شوفوا الرقصات شباب، تعبان عليهن. شوفوا عندي 3 مسك، شوفوا الرقصات. نجي هنا، نجي عندي بس هاي مال فيكتور حاطها. عندي طيارتين، طيارة ميسي وطيارة السيزون 15. هذني المظلات. عندي 3 سموكات، وحدة من هاي مال سموك الفرعونة، هاي مال السيزون 15، وهذني. طبعا خلصنا استعراض الأسلحة وياكم، استعراض حسابي. طبعا يا شباب. هذا حسابي تلقونه هنا، اللي يريد يضيفني خلي يضيفني يا شباب. هذا حسابي طبعا، شوفوا هذا حسابي، اللي يريد يضيفني خلي يضيفني. وهنا انتهت الحلقة. إذا عجبتكم لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة.